لا انتوا وين انتم؟ والله حر. والله انك صادق. لولو جيب لنا شيء يبرد. لا انت راح تجيبه. لا انا اكبر منك. طيب ليش ما يبرد هذا المكيف؟ راح ارفعه قوة. ليه ما فتحت الباب؟ لازم يعني أنا أفتح الباب. طيب قلت لك يا غوار. والله إنك كفو. إيه شفت جايبت الغوار. أخيراً فكيتها. إيه باقي لك. لا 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 أنت باقي لك شوي. لا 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 أنا يلا نتحدى مرة ثانية. أوه هذا فاز. أوه سريع. ايدي فزت عليك. خسرت. اف للحين حر وانا حاط المكيف اخر شيء. انا ما ادري ايش اسوي، حتى انا حرانه. يا حول. جت لي فكرة يا انس، ايش رايك نروح نسبح؟ كيف؟ ما في مسبح. عاد هذه عليك، انا جبت الخطة خلاص. أنا عندي خطة. وراح أنس. أنا هنا. وين المسبح؟ أنا علمك. وش هذا؟ وين تودي أنت؟ ما لك شغل. روشيني. هذا مهبول. أقول بس روشيني، رشي علي من هنا بس. طيب الله يعيننا. حلو. لا ترشني. لا انتوا وين انتم؟ روشة. ايه كذا غلط يا حبيبي. تلعبون فيلم في الشارع. ادخل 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 ادخل. شوفوا ترى غلط كذا تلعبون فيلم. زين؟ زين. روحوا الحمام وتروش اذا تبون تتروشون. زين؟ يلا بسرعة يا حبيبي. لولو. هلا بابا أنا هنا. اسمعي حبيبتي، شوفي أنا طالع عندي مشوار الحين، لكن خذي هذه فلوس. إذا احتجتوا أي شيء اطلبي. Okay؟ Okay. يلا مع السلامة. مع السلامة. بابا وين رايح؟ أنا عندي مشوار يا حبيبتي، بس شوي واجي إن شاء الله. فلوس ترى مع أختك. زين؟ انتبهي لها لولو. Okay. تعالي تعالي. لولو. أبي شيء من البقالة بشتري عصير. بدأت الطلبات. ها أول ما شفت الفلوس معاي. وش فيك؟ بابا أعطيك فلوس عشان تشتري لي. اسمعي جيبي لي مويه ولا تكثرين كلام. يلا. وش فيها هذه؟ تحسب اني بتاخذ من فلوس كثير، والله ما اعطيها الا 5 ريال. جيبي. ها جبت لك مويه، يلا تطلبي لنا. خليني اشرب الاول المويه ثم اشوف. ها خلصت، يلا طلبي. وش اصلا طلباتك؟ ابي عصير كاكاو بشار. شوي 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 شوي، وش هذه الطلبات؟ انت صاحية؟ بابا اعطاك 200، فلوس كثيرة. يلا مشينا بقالة. اسمعي، لو تشترين حاجة بدون اذني يا ويلك، راح ارجع كل اغراضك. طيب يلا. فهمتي كلامي ولا ما فهمتي؟ اي شيء تشترينه تقولي لي. طيب يا حال، كل شيء تقولي لي، كل شيء تقولي لي. اقول يلا امشي. السلام عليكم. وعليكم السلام. ابي هذا. لا حطيه. ابي هذا. لا حطيه. خذي هذا وانتي ساكتة. يلا امشي قدامي البيت، قدامي. يلا امشي، امشي قدامي. اقول فشلتينا. ليش انت فشلتينا؟ ليش؟ بنت وش فيكم؟ ليش؟ فشلتينا. تضربين اختك انت كذا. فشلتنا. خلاص يا حبيبتي، خلاص يا حبيبتي، خلاص. انت شو على اختك؟ كذا غلط. لا كذا غلط. انا بس اخذت هذه. ها؟ بس هذا. لا هي جرت الكندر الكرتون. انت جرتي كندر الكرتون؟ لا هي كذابة. انا مو كذابة يا بابا. لا حبيبتي، انا عارفك وانت ما شاء الله عليك تحبين تعاندين. اي عارفك يا حبيبتي، وخابزك خبز. لكن اسمعي يا حبيبتي، انت شوفي اختك لو تبي شيء عادي اعطيها، زين؟ حتى اعطيها نص فلوس واحترميها، وانت بعد احترمي اختك، زين؟ ترى كذا غلط. Okay؟ يلا حبيبتي بوسيها وقولي اسفة. اسفة. شاطرات بناتي، شاطرات. لا اطلعي برا البيت. لا ادفع لك الشهر الجاي. كل يوم تقولي ادفع لك الشهر الجاي، اطلعي بس. وين اروح؟ الارض حارة، حتى ما اخذت ملابسي. هنا يمكن انام شوي ارتاح. جالسة بحديقتي. اطلع برا البيت. بنت قومي قومي بنت. خلاص بقوم. اطلعي برا. طيب اطلع برا يلا. يلا اطلعي. لا بعدين ادفع لك الفلوس. لا انت كل يوم تكذبين علي. انا اروح. بابا في بنت. اي والله في بنت. هي بنت فيك شيء انت؟ وش فيك انت؟ وش صاير لك؟ في واحد طردني لان انا ما دفعت الفلوس. خلاص ما عليك، انا وبنتي الصغيره راح نساعدك ان شاء الله. قومي. هذه البيت حقي. طيب بس وين نعالك انت؟ ما عندي نعال. طيب بسيطة. وش عندكم انتم؟ السلام عليكم. ها حبيبي، نبي ندفع هذه فلوس كثيرة ودخلها عندك في البيت. لا فلوس كثيرة ما عليك تغنيك. طيب خلاص ما عليك، احنا الحين ونجيب لك ان شاء الله جزمات ونجيب لك اغراض، زين؟ طيب خلاص يلا ندفع لك فلوسك. هتصرف وانا اروح اصرف الفلوس. اسمع، هذه الصرافة شير لها جزمات وشير لها اكل وعطها غرفة، زين؟ زين. سم. مع السلامة. مع السلامة.